السلام عليكم، مرحبا بكم في بي تي بي فابور. اليوم غادي نشوفوا واحد لا فورماسيون جديده اللي هي البيتون ارمي او ايطا ليميتي. بالنسبه لهذا البيتون ارمي هو اللي كيعطيك واحد الامكانيه انك تقاد لي سوميل مع لي بوطو مع لي بودر، يعني كتقاد لهم الفرايات وكتعرف حتى لي ديمونسيون ديالهم. ولكن من قبل فالا تيجي تشوف واحد لا سوميل في واحد الار بلس 1 مع واحد لا سوميل في واحد الار بلس 5، غادي تلقى لا سوميل ديال الار بلس 5 كبيره وعندها لي ديامتر كبار. علاش؟ حيت هي هزه بزاف. دونك كل ما شي حاجه، شي بوطو ولا شي حاجه ولا شي سومي ولا شي بودر كتكون هزه لي شارج بزاف، كل ما لي ديمونسيون ديالها تيكونوا كبار، لي ديامتر ديال الحديد ديالها تيكونوا كبار، وحتى لا كونتيتي د فراياج كتكون كبيره. واخا دونك من خلال باش تعرف انت هاد لا كونتيتي ديال لي شارج وباش تعرف كل حاجه شحال خصك دير ليها، خصك لا ديسون شارج. اما بالنسبه لا ديسون شارج هادي فعندنا جوج ديال لي ديسون شارج. كاينه لا ديسون شارج ديال البودر اللي غادي نشوفو اليوم، وكاينه لا ديسون شارج ديال لي بوطو. واخا بالنسبه لا ديسون شارج ديال لي بودر فاش كتبغي تشتغل عليها فخصك جوج د الحوايج عندك، خصهم يعطيوك لي دوني. يعني هاد لا بودر هادي شنو هازه، شي قطرات كتلقى هازه راسها، هازه لا دال، هازه دي فيها لي طونشيتي، عندك هذيك لا فورم، عندك شي مور داكروتير، عندك شي مور د فاصاج، شي مور د كلوازون. يعني دوك لي شارج اللي هازه خصك تعرفهم. واخا اون بليس لي شارج ديكسبلواتاسيون، وخصك تعرف حتى البلون، خصك تعرف البلون د كوفراج. يعني هاد لا بوتر هادي واش عندها بوتر اخرى على اليمين، واش عندها بوتر اخرى على اليسار، يعني لوكاليزاسيون ديالها في وسط البلون د كوفراج ولا البلون اللي غادي يعطيوك هما فين جات. واخا نعطيك مثال، يعني انت دابا الا كنتي غادي ياك وبغيتي تهز واحد البوطه، بحال دابا نقولوا هادو بجوج بغاو يهزوا لينا هاد البوطه هادي. واخا يعني كيف ما كتشوف البوطه كامله فيها 12 كيلو، ولكن هذا مع هذا يعني هذا راه هز النص وهذا هز النص. حتى هنايا لي بوتر فاش كتكون عندك واحد لا بوتر وعلم ديالها واحد لا بوتر وبيناتهم لا دار ولا بيناتهم واحد لاكوش ديال لي طونشيتي ولا شي حاجه، دونك راه ماشي ديك لا بوتر هازه داكشي كامل، راه كتهز داكشي اللي عندها في داك يعني غير النص، غير حقها صافي. يعني كيف ما كتشوف غادي نشتغلوا على هاد لابوتر اللي هادي ان 3 اللي في لي ديمونسيون ديالها 0.4 على 0.6. كيف ما كتشوف عندها واحد لابوتر اللي هنايا نسميوها ان 2 ونعطيو لهادي ان 4. واخا كيف ما كتشوف هنايا في هاد الكوطاسيون هادي عندك 0.4 3 متر 0.4 3 متر 0.4. واخا دونك بالنسبه لهاد لابوتر هادي مع هاد لابوتر هادي شنو هازه لينا هادشي كامل. واخا يعني ولكن الا جيتي تشوف غير هادي شنو غادي تهز غير هادشي اللي مسطر عليه انا بالخضر، يعني غادي تهز لا مواتي غير النص. واخا يعني بالنسبه للكوطاسيون الا عندك هنا 3 متر فغادي تصدق هاد لابوتر هادي هازها متر ونص هنايا، نتمنى يكون مفهوم. بالنسبه لهاد لابوتر ان 4 مع لابوتر ان 3 كيف ما كتشوف كيف ما قلنا في هاد الحاله هادي حتى هنا بحال يعني غادي تكون هازه غير النص، مفهوم؟ يعني هادي غادي تهز النص وهادي غادي تهز النص. بالنسبه للكوطاسيون عندنا هنا 3 متر، دونك غادي تبقى لك هنايا متر ونص وهنايا متر ونص. دونك غالبا هاد لابودر هادي شحال تقريبا هازه 3 متر، هازلك متر ونص على اليمين وهازلك متر ونص على اليسار، نتمنى يكون مفهوم. بالنسبه لهاد لاكوب هادي الا دوزناها هنايا شنو غادي تعطيك؟ كيف ما كتشوف هنايا عندك لابودر اللي فيها 40 على 60، عندك هنايا 40 والارتفاع ديالها 60. هنايا شنو عندنا البلونشي 15 بلس 5. كيف ما كتشوف هاد البلونشي هذا المهم ها هو دا البلونشي وهذه لا دار، يعني عندك 15 سنتيم ديال البلونشي وعندك 5 سنتيم ديال لا دار. واخا عندك هاد لاكوش هادي اللي بالزرق هادي سميت واحد لا فورم، يعني كيهربلو التراب مع اودي الرمله مع السيما وكيديروا واحد لاكوش ديال لا فورم. وعندك هادي اللي بالخضر هادي لي طونشيتي الزفت، يعني كيديروا الزفت من فوق على قبل لا ليميديتي وعلى قبل الماء باش ما يدوز ليناش. يعني هادي هي لاكوب اللي عندنا. كيف ما كتشوفوا عندنا هنا بودر فيها 40 سنتيم، وعندك هنا متر ونص اللي دوينا عليها قبيلات، وعندك هنا متر ونص.
يعني هاد لابوتر هادي شنو هي المسافه اللي كتهز ليك في هاد لو بلون دو كوفراج كامل؟ هي من لهنا حتى لهنا تقريبا 3.4 متر، يعني متر ونص ومتر ونص 40 سنتيم، هي 3.4 متر كامله. واخا ما عليناش. بالنسبه عطاونا لي دوني ديال داكشي اللي هز هاد لابوتر هادي، عطانا البوا فوليميك ديال البيطون ارمي 2500 نيوتن على المتر كوب. بالنسبه لهاد البوا فوليميك ديال البيطون فاش كتصنع البيطون ارمي وكنقال لك هاد البيطون بوحدو هذا كيكون قل، يعني كتكون فيه واحد 2400. اما بالنسبه للبيطون ارمي فاش كنسمعوا شي حاجه سميتها البيطون ارمي يعني شي حاجه فيها الحديد مع البيطون. واخا بالنسبه للبلونشي اللي هو الوردي اللي هو هذا 15 بلس 5 عندك فيه 2850 نيوتن على المتر كاري، يعني هو كيتعطى غالبا بالمتر كاري. وعندك لي طونشيتي هذيك لاكوش اللي كتكون الفوق اللي فيها 120 نيوتن على المتر كاري، وعطاك هذيك لا فورم اللي دوينا عليها قبيلاش اللي فيها 600 نيوتن على المتر كاري. دابا تيقول لك حسب لي لا ديستون شارج، فهاد لي شارج هادو عندك جوج ديال لي تيب ديال هاد لي شارج، عندك لي شارج ديكسبلوطاسيون وعندك لي شارج بيرمانون. فانت فاش كتسمع شي حاجه بيرمانون بحال كنقولوا حنا بيرمانون يعني ديما، واخا يعني شي حاجه كتكون ديما بحال شي الحوايج اللي كيكونوا في لي كونستركسيون ديما وكيطبقوا لك واحد لا شارج على لابوت، بحال لا دار البلونشي لي طونشيتي لي مور، يعني هادو شي حوايج اللي غادي يكونوا ديما، يعني هادو هما لي شارج بيرمانون. اما بالنسبه لي شارج فاريابل ولا لي شارج ديكسبلوطاسيون فهادو واحد لي شارج عكس البيرمون، يعني ما كيبقاوش ديما. بحالاش؟ بحال بنادم، يعني واحد بنادم كيتسارى فوق السطح، يعني اوتوماتيكمون غادي نكون نطبق واحد لابوسي على ديك لابوت، مي واش داك بنادم غادي يبقى ديما هو فوق السطح؟ غادي ينزل، غادي يتحرك، يعني غادي يبدل البلاصه. يعني هادو سي سون دي شارج هادو سون دي شارج ديكسبلوطاسيون. ولا مثال اخر بحال الثلج، بحال دابا الثلج شحال عنده في المده ديالو؟ عنده واحد الديلي ديال 3 جور، ماشي الثلج غادي يبقى لكم شهر واحد حتى شهر 12 باش نحسبوه مع لي شارج بيرمونط. يعني هو الثلج كيتحسب غير مع لي شارج ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لهاد لي شارج ديكسبلوطاسيون هادو ما فيهمش الحسابات بزاف، حيت هما ديجا كيكونوا عاطينك واحد القيمه اللي غادي تخدم عليها. انت خصك تعرف غير لي ديمونسيون علاش مطبقه ديك لا شارج. واخا نتمنى يكون مفهوم. يعني كيف ما عطاونا هنا في لي شارج ديكسبلوطاسيون قالك 1500 نيوتن على المتر كاري، يعني حتى هي بحال لي طونشيتي بحال لي فون كيعطيوها مطبقه على المتر كاري. دابا نتايا شنو خصك بعدا تركز عليها؟ ديما في لا ديستون شارج ديال لابوتر خصك تلقى النتيجه بالنيوتن على المتر، يعني هي خصك ديما لابوتر كتلقاها بواحد القوه مطبقه على 1 متر، ماشي بحال دابا البوطو فاش غادي نوصلوا ليه هو كيكون غير بالنيوتن، اما لابوتر نيوتن على المتر. دابا الطريقه انت كيفاش غادي تشتغل باش تحسب هادو انا نعطيها لك. يعني انت حاول تركز انك غادي تلقى داكشي بنيوتن على المتر. واخا دابا نعطيك مثال، بحال دابا نقولوا عطاك اسيدي البوا فوليميك 2500 ياك نيوتن على المتر كوب. دابا انت عطاك هنا النيوتن ياك على المتر كوب، وانت شنو خصك تلقى؟ خصك تلقى النيوتن على المتر. دونك شنو هي شحال من حاجه خصك تضرب فيها باش تلقى النيوتن على المتر؟ يعني خصك تضرب في جوج ديال الارقام ولا ما عرفت. المهم يعني خصك تضرب في هذا اللي غادي يكون بالمتر، وخصك تضرب هذا يكون في المتر، يعني باش هادي تمشي هادي تمشي هادي وتمشي هادي ويبقى لك واحد. واخا يعني هذه هي الطريقه. نعطيو مثال بحالاش دابا بحال هما في هذيك لا فورم عطاك اسيدي 600 نيوتن عطاوك اسيدي 600 نيوتن على المتر كاري.
بحال دابا هنا عطاك 600 نيوتن على المتر كاري، وانت بغيتي نيوتن على المتر، دونك شحال من واحد خصك تضرب فيه؟ خصك تضرب في هاد الواحد. واخا نتمنى يكون مفهوم، يعني ديما الواحد خصو يرد البال. بحال عاوتاني فاش غادي نكونو في لابوتر ويعطيونا بحال 2500 نيوتن على المتر كيوب، تما غادي تضرب عاوتاني في الطول في العرض في سميتو، يعني كتضرب في 3 ديال لي كوفيسيون. ما عليناش. فكيف ما كتشوف في هذوك لي شارج اللي قلنا بيرمانون، عندك اول شارج اللي هي البوا بوتر، يعني بحال دابا انت الا قالك شي واحد شحال مطبق نتايا على الارض، فهمتي؟ دونك غادي تحسب بعدا راسك انت هو الاول، غادي تقول ليه بعدا انا فيه واحد 50 كيلو، عاد كتزيد كتقول له وهز معايا هادي وهز معايا ميكا شحال فيها وهز معايا هادي، يعني عاد كتعطيه الديتاي. بحال دابا هنا قالك دير لنا ديستون شارج ديال لابوتر، دونك بعدا ديك لابوتر براسها علاش حنايا خدامين شحال بعدا هي في البوا ديالها. دونك عندك البوا بوتخون بيتون ارمي، كيف ما قال لك البوا ديال البيتون ارمي هو 2500 نيوتن على المتر كوب. فكيف ما قلنا قبيلات خصنا نضربو في جوج، يعني الاول والثاني شنو هما الجوج؟ هما لي ديمونسيون ديال لابوتر، يعني كتاخذهم من لهنا اللي هما هادو 0.4 في 0.6، هي هادي 0.4 مضروب في 0.6 باش كيمشي لك المتر مع المتر مع هادو كيبقى لك بالنيوتن على المتر، كتلقى 600 نيوتن على المتر. بالنسبه للبلونشي اللي هو الوردي، يعني عطاك فيه 2850 نيوتن على المتر كاري، يعني كل 1 متر كاري فيه واحد لاشارج ديال 2850. مي نتايا شحال هي المسافه فاش خصك تضرب؟ يعني البلونشي فين كاين عندك البلونشي هو دا من لهنا ياك حتى لهنا، وكاين من لهنا حتى لهنا، دونك عندك متر ونص وعندك متر ونص، هي 3 متر واخا، يعني كتاخد هداك الطول، يعني من لهنا حتى لهنا، وكتاخد عاوتاني من لهنا حتى لهنا، هذا مع هذا، يعني كتاخد غير ديك لا ديستونس اللي هي 3 متر. تما الا درتي 2850 نيوتن على المتر كاري وضربتيها في 3 متر غادي تلقى 8550 نيوتن على المتر. كيف ما قلنا ديما خصنا نلقاو ديك الوحده بالنيوتن على المتر. بالنسبه لا فورم اللي دوينا عليها قبيلات اللي هي هادي فيها 600 نيوتن على المتر كاري، يعني كل 1 متر كاري فيه 600 نيوتن. فبالنسبه لهاد لا فورم هادي فين كتشد؟ هي كدوز على داك لاطال هادي على داك البلونشي، وكدوز حتى فوق لابوتر، يعني نتايا لا فورم ميمكنلكش تجي ديرها من هنا حتى لهنا وتخلي هاد لابارتي هادي د لابوتر تخليها ما ديرلهاش، يعني كدير انت في هادي كامله، هادشي كامل كدير ليه، يعني متر ونص، يعني متر ونص ومتر ونص و 0.4 هي 3.4. دونك بحال هاد لافورم هادي انت راه كتشدها من لهنا حتى لهنا، كتشد 3.4 متر كامله، واخا هي هادي اللي درنا، يعني 3.4 مضروب في 600 نيوتن على المتر كاري، يعني المتر كيمشيك مع المتر كتبقى لك 2040 نيوتن على المتر. اما لي طونجيتي اللي هو الزفت، يعني واحد لاكوش كتكون خفيفه ما كتكونش عندها شي قوه بزاف، يعني كل 1 متر كاري كيطبق لك واحد لافورس ديال 120 نيوتن على المتر كاري، كتضربو حتى هو، يعني هذيك يعني الطول اللي كيكون عندك في لي طونجيتي ولا في الميرت كلوازون ولا في يعني بحال ولا في لافورم، يعني بحال يعني حتى هو من لهنا حتى لهنا، يعني 3.4. دونك هذيك 120 نيوتن على المتر كاري الا ضربتيها ب 3.4 كتعطيك 408 نيوتن على المتر. بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون هما راه ديجا حسبناهم لقيناهم. اما بالنسبه لهاد لي شارج بيرمانون كيف ما كتشوفوا عندنا 4، هاد الربعه هادو غادي تجمعهم، تجمع 600 مع هادي مع هادي مع هادي، غادي تلقى في الطوطال كنرمزو لها بالجي اللي هي 11598 نيوتن على المتر. نتمنى يكون مفهوم. دابا كاينين هادوك لي كومبينيزون كيو ا مع كيو اس ار. بالنسبه لهاد كيو يو ولا ان يو مع كيو اس ار مع ان اس ار، فهادو غادي نحتاجوهم، حيت كيف ما قلنا حنا دابا هنا علاش كنديرو حنا هادشي، علاش؟ حيت خصنا نعرفو شحال هي لا بوسي، شحال هي القوه اللي مطبقه على البوطو ولا مطبقه على اي حاجه، فهمتي؟ يعني حنا كنكالكوليو باش كنلقاو في التالي هاد لي كوفيسيون.
يعني بالنسبه لهاد لي كومبينيزون هادو عندك كيو اي مع كيو سي. شنو كتساوي كيو اي؟ بالنسبه لكيو اي كتساوي 1.35 جي زائد 1.5 كيو. يعني 1.35 في لي شارج بيرمانون زائد 1.5 في لي شارج ديكسبلواتاسيون. هادشي اللي درنا هنا، درنا 1.35 مضروبه في 11598 اللي هما لي شارج بيرمانون زائد 1.5 في 5100 اللي هما لي شارج ديكسبلواتاسيون. هادو كيكونوا في ليطا ليميت التيم بطبيعه الحال. اما في ليطا ليميت سيرفيس كتلقى كيسير اللي هي 11598 زائد 5100. يعني بالنسبه لكيسير شنو كدير جي بلس كيو لي شارج ديكسبلواتاسيون زائد لي شارج بيرمانون. دابا هادو كنحتاجوهم بطبيعه الحال في البوطو مع لا سومين. اما بالنسبه لي بودر فاحنا غالبا كنحتاجو المومونفليشيسون. يعني كل حاجه فاش غادي نوصلوها غادي نشرحوها بالديتاي. دابا نحاول تعقل. يعني في المومونفليشيسون عندك العلاقه ديالو اللي هي ام يو كتساوي كيو يو اللي ديجا حسبتي مضروبه في ال اس 2. شنو هي ال؟ هو الطول ديال هاد لابودر. وهاد لابودر هادي الطول ديالها شحال؟ هو 6 متر. يعني شاده من هنا حتى لهنا هي 6 متر. واخا كيف ما قلنا كيو يو مضروبه في ال اس 2 على 8 اللي هي كيو يو حنا فين لقيناها 23307.3 مضروبه في الطول اللي هو 6 أس 2 على 8 غادي نلقاو 104.882.85 نيوتن على المتر. اما بالنسبه لامسير فامسير شنو كتساوي كي سير مضروبه في ال اس 2 على 8 يعني كتساوي 16698 مضروبه في 6 اس 2 على 8 كتساوي 7514 نيوتن في المتر. وعندك لي زيفور ترونشون هادو كنحتاجوهم حتى هما في لي بوتر. يعني كتساوي في يو كتساوي كيو يو مضروبه في ال على جوج اللي كتساوي 23307.3 مضروبه في 6 على جوج اللي كتساوي 66921.9 نيوتن على المتر. بالنسبه لهاد لا فيديو هذا شفنا فيه لا ديسون شارج بور لا بوتر. بالنسبه للفيديو الثاني غادي نشوفو لا ديسون شارج بور لو بوطو. وبالنسبه للفيديو الثالث غنعاود نرجعو للبوتر ولكن ما غاديش نشوفو فاش كتكون عندنا دار بلونشي. يعني كنشوفو فاش كتكون عندنا دار بلان وغادي نشوفو لي سونس علاش كتحط هاد لا دار بلان وفوقاش كتحط على دو سونس وفوقاش كتحط على ان سول سونس وفوقاش كيكون عندنا ترابيز فوقاش كيكون عندنا مثلث فوقاش كيكون عندنا مربع. يعني غادي نشوفو هادشي بالديتاي. نتمنى هاد الفيديو هذا يكون مفهوم ونتمنى ديروا اب في فيسبوك مع يوتيوب.